بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى ما شاء الله. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي
آتيكم منها بقبس لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. ما شاء الله. إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس. نسمع عليك. لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك. فاخلعنا عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. فلما أتاها نودي يا موسى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلعنا عليك. ما شاء الله. بارك الله في صوتك. فاخلعنا عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع
إني أنا ربك فاخلع نعليك نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك فاخلعنا عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله. ما شاء الله. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني. وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه. ما شاء الله. سبحان الله. أحسنتم يا شيخ. واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي قال هي عصاي ما شاء الله. قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف. ما شاء الله. سبحان الله.
سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى اذهب إلى فرعون إنه طغى قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون. ما شاء الله. قال رب اشرح لي صدري قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا. هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. ما شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله إياك نعبد وإياك نستعين ما شاء الله. الرحمن الرحيم مالك يوم مالك يوم الدين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد مالك يوم الدين مالك يوم الدين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
صدق الله